انا كنقولها لك انا كمغربي اليوم الا غيجيو يعطيوني اليوم الكاس يخليوه عندهم، انا صادق ما بغيتوش. انا الكاس اما نربحو في الميدان ولا ما نربحوش، لانني الا ربحته بهذه الطريقه فمعناه انني كنت كنطبق، كنت كنكولس. انا ما كنتش كنكولس، هذه الاولى. ثانيا نعرف ان المباراه جرت امام انظار من؟ شكون اللي كان جالس حدا موتسيبي؟ كان جالس انفانتينو رئيس الفيفا. واليوم ما خصناش نفصلوا كره القدم ما بين مؤسسه ومؤسسه. مؤسسه الكاف بحال اللي كيعرفونا وكنعرفوا جميعا تابعه للفيفا. الفيفا هي المؤسسه الام، الفيفا لا يروقها ما حدث. لذلك كنقول لك اليوم حنا نبحث على كرامه افريقيا. كرامه افريقيا ازهقت، كرامه صوره افريقيا شوهت. باش نكونوا واضحين، واللي شوهوها معروفين، ماشي فقط بابتياو. التشويه ديال الصوره الافريقيه بدا من بدايه البطوله الى غايه نهايتها، وانا غادي نجي معاك. انا غنكون منفعل هنا لان هذه النقطه ما خصناش تسكتوا عليها. تفضل. ما يمكنش المغرب يعمل كل شيء هادشي اللي يعمل باش ينصع الصوره ديال افريقيا، يعطي لافريقيا بطوله تليق بمستقبلها بتطلعاتها. منين نجي انا نعمل هادشي كله ويجيو ناس اللي هما مجرد صناع للفرجه يعملوا يعيثوا فسادا في كاس افريقيا الامم، انا لا اقبل هذا الامر. ما كنتكلمش على بابتياو لوحده منعم، بدات من بدايه البطوله، من تصريحات، من الكولسه، من المدربين كيطلعوا لي من الساطين الصحفيه يواجهون صحفيين ويتكلمون على التحكيم وعلى التشويش وعلى كذا. المغرب كان يحتاج الى مرآة عاكسه لتظهر له حقيقه مجموعه من الاشياء، وظهرت هذه الحقيقه وانا غادي نقولها الغربال، ونقولها بصرامه. اليوم الناس غيشوفوني بواحد الوجه اخر، صرامه، بركه. هاد الناس بحال اللي تنقولوا كبرنا لهم الطنوش بزاف، سي ترو. انا وغادي نجي غنقول علاش. اذا نديروا حنا هادشي كله ونجيو باش تقول لي اليوم غادي نرفع القضيه للفيفا والكاف، او الكاف هي الجهاز اللي كينظم كاس افريقيا الامم، وننتظر منه ان يعطيني اللقب. شي يعطيني الصدقه؟ المغرب كيقبل بالصدقه؟ لا ابدا، يخليوه عندهم ولو يكون هذا الكاس كينبت ذهب. لا يشرفوني، شوف لا يشرفوني.